السلام عليكم اخوان ديالنا، تحياتي لكم. كلشي مزيان، الصحة، تنحبكم في الله. تنتمناو هاد الخرجه هادي لاي واحد خوتنا المغاربة اللي داخل الوطن وخارج الوطن، شوية ديال الدعوات مع خوتكم المغاربة اللي في المغرب، والله يسر الامور للجميع. تنتمناو من الله سبحانه وتعالى هاد الخرجه هادي تدوز بخير وعلى خير ان شاء الله. الاخوان ديالنا كاملين هما هنايا معنا، تحياتي لهم. الحمد لله، الله يسهل عليهم. تنتمناو لهم السعادة في الحياة ديالهم، الله يكمل لهم بالخير. كما تشوفوا الاخوان ديالنا، والله العظيم لا خرجه زوينه، الطبيعة يا سلام يا سلام. المهم هنا غادي نقطع لكم في القطعة هذه. انتم كما تتشوفوا الاخوان ديالنا، الدراري كلشي عياو، هما في الغابة ودابا يرتاحوا ويديروا استراحة وغادي يكملوا الطريق ان شاء الله باذن الله. حنا في الحدود ما بين تركيا وبلغاريا دابا. يلا ال départ، اول départ غادي نديرو هو هذا. تحياتي لكم الاخوان ديالنا. كلشي عيا، كلشي عيا الاخوان، كلشي عيا. تاني الدراري، كاينين الدراري وجديين، كاينين الدراري ولاد الشمال، ولاد الدين، ولاد المهم قلاد مكونة. تحياتي لهم من هاد البيبار هذا، dédicace خوتنا المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، تنحبوكم في الله. ك message بينا نوجه لكم الاخوان ديالنا باش تحاولوا تعاونوا مع الدراري اللاجئين والدراري الحراقه تيتواجدوا في اوروبا. الناس اللي داروا وراق تعاون معاهم وتوقف معاهم تساعدهم، ماشي ماديا، عندهم رزقهم، عندهم كل شيء، ولكن تعاون معاه بكلمه زوينه، تعاون معاه بشي حاجة اللي غادي يحس بان كاين خو مسلم في الغربة وغادي يوقف معاه. هذا هو الاخوان دابا تما ما كاين غير الغابة والغابات. ونوصيكم وصيه، الانسان اللي غادي يجي يجيب معاه الماء 3 يطرو ديال الماء والتمر واللوز والكركاع وشي حاجة حلوه، تتعني الحلاوة مهمه. داك ماجي ماكس ديال 2 درهم في المغرب تقدر تلقاه في تركيا بدرهم ولا بشحال. يحاول يدي بنادم واحد quantité كتير، يدي واحد 20 sachet مثلا، كل واحد مثلا يدي 10 sachet ولا 20، راه مزيان. هانتوما تتشوفوا راه التكرفيس ودازت علينا الشتاء والعذاب الشديد، ولكن الدراري صبروا وبجهد الله سبحانه وتعالى وصلوا لصربيا. هنا غادي نحط لكم فيديو حتى النهاية ان شاء الله، وغادي تشوفوا فين وصلنا و message نحاول نوجهو للشباب، خصوصا تحية dédicace الناس ديال مدينة تارودانت والمغاربة كاملين، الناس قلال مكونة أو زيدو زيدو كذلك. ولكن الناس ديال تارودانت حاولوا الإخوان ديالنا تخرجوا شوية ويكون واحد شوية د الزعامة، وبنادم ما يخافش، الخوف خليه تما، حيت القهوة والظلم عايشينها في هذيك البلاد. ما كاين لا سيد العامل، لا مجلس البلدي، لا وزارة الأوقاف، لا والو. المهم بنادم يخرج ويدبر على روحو. الإخوان ديالنا المهم ياكلوك الدياب وما ياكلوك المسؤولين ديال البلاد. هذا هو ال message اللي غادي نحاول نوصل لكم. انا ماشي رجعت اللور، ماشي خفت، ولكن رجعت اللور ولا شي حاجه، ولكن حاليا انا تن préparer باش نخرج لكم فيديوهات اللي هما واعرين وفي صالح الشعب، وكذلك تابدا ما غاديش نتخلى عليها، غادي نبقى مع حتى نموت. هاد الدري هذا اللي تتشوفوا دابا اللي دار اللحية كاين جا معنا، ولكن عيا وتكرفس بزاف وعيا وما قدرش يكمل وبقى دابا راه قبضوه رجع لتركيا الاخوان ديالنا. وتحياتي ليه، تنتمناو ليه السعادة في حياته. فداني ما عنده لا تليفون. كما تتشوفوا الاخوان ديالنا، احنا فين عيينا عيينا. شوف عزيز مول القوة الخارقة اللي غني عن التعريف، احسن حلاق في المغرب، تاني تشجع وتشجع واحد، المهم تشجع وبرضات الوالدين والفضل تيرجع للوالدين. الناس اللي وقفوا معنا او اي واحد، كما غادي نشرح لكم، الناس اللي تيحبونا تنحبوهم، او الناس اللي ما تيحبونا غادي نحاولوا نحبوهم ونفوتوا هاد، حيت كلنا مغاربه، كلنا مسلمين. انا شخصيا كما تتشوفوش عزيز بيبقى في الصباغه ديالو، يمشي اوروبا ولا يجلس في المغرب، غادي نبقى في الصباغه ديالي. بالعكس اذا تزاد عليا شي حاجة نقدر نعاون الناس اخرين اللي محتاجين. كما تتعرفوا هادشي هذا معروف به وغني عن التعريف وعادي جدا. تكرفيس، العذاب الشديد منين دزت، العيا العيا وتا الاخوان ديالنا، والله حتى العيا. والحمد لله بجد الله سبحانه وتعالى راسنا. ما كاينين الحدود ما بين بلغاريا، ولكن كاينين لابيستات. الحمد لله دزنا، خرجوا معنا ثلاثة équipe ات في ذاك النهار. l'équipe ديالنا هو اللي وصل. هذوك الناس شوف النية ديالهم كي دايره، راه ما فسرش لهم الله سبحانه وتعالى، ولكن بغيت تنتمناو لهم النجاح في حياتهم ويعاودوا ويوصلوا ان شاء الله. وكاين عدد ديال الناس اللي وصلوا. بالنسبة للحوايج، ما تحاولوش تجيبوا معكم الحوايج من المغرب. جيب لبسه وحده اللي غادي تجيب حتى لتركيا، غادي تشري ال sac وتشري داك الفاش فاش تتخشى تتنعس، وتشري المسافات. يعني في تجي تركيا غادي تعرف كلشي. الحوايج ما تحاولش تجيب معاك، سبيدري تكون صحيحه مليحة تجيبها معاك وتلبسها وحده وغادي تقضي الغرض. والله يسر الامور للجميع وحتى الاخوان ديالنا. ما كرهناش المغاربة كاملين يخرجوا من هذيك البلاد. المغرب ما عطاتنا والحكومة فاشله. يعني نقدروا نقولوا اي مسؤول في المغرب فاشل، حيت جلالة الملك محمد السادس نصر الله وإياده تعطي التعليمات النازهة والتعليمات الشريفة للمسؤولين ديال البلاد، ولكن هنا ما تقدوش بالمسؤولية، وكل واحد تيشوف غير المصلحة ديالو. واحد قال لك انا قريت ولدي في كندا، يعني الناس قراو ولادهم في كندا، هو شخصيا قرا ولدو في كندا. وهاد المغاربة هادو اللي قراو وتعلموا وشدوا la licence وزيدوا زيدوا وكذلك ضايعين في البلاد. هما الدراري قاريين واعيين عندهم دبلومات، ولكن الحقره والظلم خلاتهم يخرجوا من هذيك البلاد. الاخوان ديالنا، هاد الدري هذا شخصيا هو اللي رجع في ال groupe ديالنا، تكرفس عليا ورجع. الماء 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 الماء. الدراري، اي واحد الحاجه، بنادم يقتل النفس ديالو، خلي النفس ديالو في المغرب يجي. حنا راه شربنا الماء خانز، نكذب الله حرام. ما غاديش نقدر نفوح عليكم، ولكن غادي نعطيكم المعاناة اللي تعيشوا الحراقه او الناس اللي عندهم الورق داخل اوروبا. غادي نكتشف لكم مجموع الكوارث ومجموع المسائل اللي تيعيشوها وتيجوا للمغرب وتيتسكوباو وتزوقوا علينا. يعني انا شخصيا ما تنرضاش بشي واحد يتزوق عليا يجي من اوروبا. هنا كما تشوفوا دابا غادي نجمعوا ال partage ديالنا، وهذا هو الدري اللي شد بينا الطريق، اصغر دري في ال groupe معنا، وتبارك الله عليه. dédicace لي خاي محمد، شكرا لكم.